السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى ان شاء الله تكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نقدم لكم واحد الوصفة ديال الفول تتجي زوينة وخفيفة. عندنا كيلو ونص تقريبا تاع الفول، على حسب اللي بغى، نص كيلو ولا كيلو ولا اللي بغى. انا درت كيلو ونص، نقيته وغسلته. عندنا العطريه فيها شوية طحميره، خرقوم بلدي، الملح، الكمون، البزار، شوية سكينجبير. عندنا نص كاس ديال زيت العود، زيت البلدية، قزبر ومعدنوس، الحامض مقطع. عندنا الثومه، 3 فصوصات تاع الثومه. كما قلت لكم هذا الفول تيجي مشرمل لذيذ بزاف ودغيا تيوجد. ناخذ كوكوط ولا جميلة ولا ونديرو فيها داك الفول ديالنا بعد ما كما قلت لكم غسلناه ونقيناه مزيان، ونديروه في كوكوط ونضيفوا عليه دوك سميتو دوك المقادير اللي ذكرنا. ندير الفول كامل ما مسلوق ما والو، غير هكاك نقيتو غسلتو وصافي ودرتو في كوكوط. كما قلت لكم راه تيجي بنين هذا الفول مشرمل، تيجي لذيذ بزاف. تقدروا تحطوه مع الحوت، تقدروا تاكلوه هكاك بوحدو نيت، تقدروا صافي. نضيفوا ليه ديك العطريه اللي ذكرنا، ودغيا تيوجد. الا كان كاع الفول صغير دغيا تيطيب. عندنا ديك الحامضات المقطعين، حامضه تقريبا ولا نص حامضه. عندنا قزبر ومعدنوس، جوج معالق تاع قزبر ومعدنوس. عندنا كاس ديال الماء، نحرك كلشي داكشي ينسجم مع بعضياتو. ونضيفو داك زيت العود نص كاس اللي قلت لكم. صافي نحركو كلشي تينسجم مع بعضو. نديرو ونضيفو ديك الثومه اللي قلت لكم نحكوها، ثلاثة تومات، 3 فصيصات تاع الثوم، نحكوهم كلهم صافي. ونرجعو كوكوط ديالنا ان شاء الله طيب. بعد ما درنا هاد المقادير كلشي حركناهم تنساجموا، راه هاد الفول زوين. مرة ديروا لوليداتكم، هو ولا الجلبانه ديك حتى هي تتجي بحال هكا، الجلبانه مشرمله تيجي زوينة. صافي. واللي بغى يدير فيه فليفله، اللي بغى يدير فيه، اللي عنده عزيز عليه الحار يديروا، اللي ما عزيزش عليه صافي بلاش. صافي نخلطوا داك الشيء كامل تينسجم، وردوا كوكوط ديالنا على النار طيب، على نار مهيله، ونخلوها طيب واحد المدة تطيب ان شاء الله، ونقدم لكم كيف جا. ها هو بعد ما طاب لينا الفول ديالنا راه تيجي بنين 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 بزاف، مشرمل مع ديك التويمه وديك الحامض وديك الزويته البلدية. صافي تينشف من ديك المية اللي ما كثرناش فيها ديال الماء، كاس ديال الماء صافي اللي درت فيه مع ديك الزيت البلدية. قلت ما قلت لكم راه تيجي لذيذ، جربوه ان شاء الله، تنتمنى ان شاء الله يعجبكم وبالصحه والراحة. حاجة بسيطة تنشاركها معكم وصافي. وشكرا لكم بزاف، تنتمنى ان شاء الله لكم صحة والسلامة حتى الفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم هاد الساعة.